وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأفاضل، أريد بداية ونحن سنلتقي في سلسلة من الدروس العلمية أن أرحب بكم جميعا وأن أهنئكم على توفيق الله عز وجل لكم أن أتيتم لطلب العلم. لن أطيل كثيرا في المقدمات فالمنهج طويل، ولن أذكركم في بداية هذه الحصة إلا بإخلاص النية لله عز وجل. عليكم السلام. فالأمر من حيث القبول وعدمه مرهون على تصحيح النية، ومناسب أن أتكلم في ذلك في بداية هذه السلسلة من الدروس العلمية، فكل يؤجر ويثاب على قدر نيته وعلى قدر إخلاصه لله سبحانه وتعالى. فالله في مراقبة النوايا، وبارك الله فيكم. سنأخذ سويا إن شاء الله مرة في الأسبوع مادة العقيدة، أو بالأحرى مدخل إلى العقيدة، مدخل لدراسة العقيدة. فنبدأ كما هو معروف بتعريفات لكلمة العقيدة. نريد أن نعرف سويا كلمة العقيدة. العقيدة في اللغة من العقد، وهو الربط والإبرام والإحكام والتوثق، ومنه اليقين والجزم. هذه كلمات كلها لغوية بمعنى العقيدة. إذن تؤخذ العقيدة من العقد، مصدرها ما هو؟ العقد، وهو الربط. تعرفون العقد؟ أن يعقد الإنسان شيئا، حبلا، خيطا إلى آخره. فكذلك ينعقد القلب على بعض المفاهيم. من هنا أخذ المفهوم اللغوي من العقد والربط والإبرام والإحكام والتوثق واليقين والجزم. والعقد كما تعرفون نقيضه ما هو؟ الحل. لو سمحتم، فيه صاحب سيارة رونو 9 شمالة، هكذا، من صاحبها؟ رجاء إبعادها تفاديا للمشاكل مع الجيران. أعانك الله. إذن والعقد قلنا نقيضه ما هو؟ الحل. عقده، يقال عقده، يعقده عقدا، ومنه ماذا؟ العقدة. وكذلك عقدة النكاح وعقدة اليمين، أليس كذلك؟ قال الله سبحانه وتعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. والعقيدة الحكم الذي لا يقبل الشك لدى معتقده. فإذا اعتقد الإنسان شيئا يعني جزم به قلبه ولا يقبل فيه شكا. والعقيدة في الدين ما يقصد به الاعتقاد دون العمل. نعم، يقال ذلك وفيه شك وفيه كلام. نعم، تفضل. استراحة. أي نعم. ليس الشرع، ما زلنا نتكلم في يعني ارتباط العقيدة في اللغة ثم في الدين، ثم سيأتي المعنى الاصطلاحي. نعم، العقيدة في الدين ما يقصد به الاعتقاد دون العمل، وقيل بخلاف ذلك. فهل العقيدة محلها القلب ولا تنعكس على السلوك وعلى الجوارح؟ أمر فيه
فيه كلام، يعني غير مسلم أن العقيدة فقط محلها القلب. وقيل خلاف لفظي لأن ثمرة ما يعقد في القلب ينعكس على السلوك وعلى الجوارح. مثالها كعقيدة وجود الله وبعث الرسل. وجمعها ما هو جمع العقيدة؟ عقائد. وخلاصته ما عقد الإنسان أو ما عقد الإنسان عليه قلبه جازما به فهو عقيدة، سواء أكان ذلك حقا أم كان باطلا. هل تسلمون بهذا؟ إذا كان الإنسان عقد قلبه على شيء فاسد كعبادة البقر، فهو يعتقد في البقرة أنها إله مثلا، هل تسمى هذه عقيدة؟ نعم، هي أيضا عقيدة، فتسمى عقيدة سواء كان الأمر منعقدا على حق أو على باطل. أما في الاصطلاح فالعقيدة هي الأمور التي يجب أن يصدق بها القلب. هي الأمور التي يجب أن يصدق بها القلب وتطمئن إليها النفس حتى تكون يقينا ثابتا لا يمازجها ريب ولا يخالطها شك. إذن العقيدة في الاصطلاح هي الأمور التي يجب أن يصدق بها القلب وتطمئن إليها النفس حتى تكون يقينا ثابتا لا يمازجها ريب ولا يخالطها شك. وسميت عقيدة لأن الإنسان يعقد عليها قلبه. هذا تعريف العقيدة في عموم الاصطلاح. أما العقيدة في اصطلاح المسلمين فهي الإيمان الجازم بربوبية الله تعالى. هي الإيمان الجازم بربوبية الله تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته وملائكته وكتبه ورسله. هي الإيمان الجازم بربوبية الله تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وسائر ما ثبت من أمور الغيب وأصول الدين وما أجمع عليه السلف الصالح والتسليم التام لله تعالى في الأمر. إذن هي الإيمان الجازم بربوبية الله تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وسائر ما ثبت من أمور الغيب وأصول الدين وما أجمع عليه السلف الصالح والتسليم التام لله تعالى في الأمر والحكم والطاعة والاتباع لرسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
إذن هذه كلها تدخل في العقيدة في اصطلاح المسلمين. يدخل في ذلك قلنا الإيمان بأسماء الله وصفاته وألوهيته وربوبيته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره وسائر ما ثبت من أمور الغيب. كل أمر غيبي ثابت، والغيبيات تكون كما تكون في الماضي بالإخبار عن الماضي تكون بالإخبار عن المستقبل، أو العكس. كما تكون الأمور الغيبية بالإخبار عن المستقبل تكون أيضا بالإخبار عن الماضي. مثل ماذا؟ من يعطيني مثالا للأمور الغيبية التي حدثت في الماضي وهي من الغيب؟ نعم. خروج سيدنا آدم من الجنة. كإيه؟ خروج سيدنا آدم من الجنة. أحسنت. نعم، كأصحاب الكهف إلى غير ذلك مما أخبرنا به، وليس لنا مشاهدة علمية أو عقلية، أو ليس لنا عليها دليل إلا التسليم، فهذه أيضا تعتبر غيبا يجب التصديق به. وأصول الدين وما أجمع عليه السلف، إجماعات السلف هي أيضا من أمور العقائد. والتسليم التام لله تعالى في الأمر، التسليم أيضا يعتبر من العقائد. أن تسلم تسليما مطلقا لأوامر الله عز وجل، ليس لك حق الاختيار والتنقية والتصفية، هذا يعجبك فتقبله، وذلك لا يدخل مزاجك فترده. هل أدركتم معنى التسليم أن يكون جزءا من العقيدة؟ فالتسليم الذي يفتقر إليه الناس اليوم من حوله، كثير من الناس لا يسلمون لله في كل شيء. قد يراود المسجد ويصلي الخمس المكتوبات، ولكنه يرفض الحجاب، لا يسلم، ولكنه يرفض الكثير من الأمور. لذلك مبدأ التسليم لله عز وجل هو جزء من العقيدة. وكذلك الحكم ما معناه؟ أن تحكم أو تتحاكم إلى شرع الله في حياتك، ليس كفرد بل كمجتمع أيضا. هذا جزء هام وخطير أيضا من العقيدة. والطاعة، طاعة من؟ طاعة الله عز وجل، وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أولي الأمر. من هم أولي الأمر؟ نعم، أولي أمر المسلمين. نعم، من هم؟ الذين يحكمون بما أنزل الله. هم حكام المسلمين وعلماؤهم. هؤلاء هم الذين يطلق عليهم مسمى أولياء الأمور، الذين يحكمون المسلمين لا شك بشرع الله. هذا صنف. والصنف الثاني هم العلماء، هؤلاء هم من يسمى بأولو الأمر. والاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا من العقيدة. والعقيدة الإسلامية إذا أطلقت فهي عقيدة أهل السنة والجماعة، لأنها هي الإسلام الذي ارتضاه الله لعباده، وهي عقيدة القرون الثلاثة المفضلة من الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان. لذلك أيها الإخوة، اليوم خصوم العقيدة كثر، فلا تتحاكموا إلا إلى هؤلاء الثلاث، العصور الثلاث المفضلة، فهم يذهبون بالناس إلى عقائد أخرى، وهي رغم أنها مطابقة
إلى عقائد العصور الثلاثة المفضلة، إلا أنهم يستعملون نوعا من الكيد ونوعا من الخبث بين ظفرين، فيرمونك في عقائد الوهابية. أنت وهابي، فلا تجادلهم بالعقيدة الوهابية، ارجع بهم إلى عقيدة القرون الثلاثة الأولى المفضلة. ولا بأس أيضا أن تتنازل عن كتب شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم إذا كنت أمام خصم يريد أن يثبت ويبين لك أن عقائد شيخ الإسلام ومدرسته عموما وطلابه وما أكثرهم، فعد بهم إلى العصور الثلاثة الأولى المفضلة، فليس لهم مهرب من ذلك، يمكن أن يطعنوا فيما بعدهم. لكن إذا تحاكمت إليهم بهؤلاء فلا شك أنك تلزمهم بالحق. طيب، إذن عناصر العقيدة. نريد أن نتكلم قليلا عن عناصر العقيدة. إن الإيمان الغيبي والعقيدة الإسلامية تنبني على انسجام كامل في عناصرها ومفرداتها. عقيدتنا كمسلمين هي عقيدة منسجمة تمام الانسجام بعضها لبعض، وبذلك تتكون الشخصية المسلمة، فهي مبنية على عناصر ثلاث مترابطة ومتكاملة. ما هي؟ قبول العقل، هذا عنصر. عقيدتنا كمسلمين فيها ميزة أن العقل يقبلها. ثانيا، رضا النفس، أن النفس تطمئن إليها، وهنا أؤكد على النفس التي ما زالت على الفطرة، لا نتكلم عن أولئك الذين انحرفت فطرهم، فهؤلاء من انحرفت فطرته لا عقل صحيح له ولا نفس سليمة له. إذن قلنا العنصر الأول هو قبول العقل، والثاني رضا النفس، والثالث اطمئنان القلب. فعقيدتنا تطمئن إليها القلوب وترضى بها النفوس وتقبلها العقول. هذه ثلاث عناصر منسجمة أيما انسجام، وهي تؤدي إلى ثمرة الانقياد. هذا التكامل في هذه العناصر الثلاثة تؤدي إلى ثمرة الانقياد والتسليم السلوكي. فإذا كملت وانسجمت هذه الأمور الثلاثة، إذا قبل عقلك شيئا ورضيت به نفسك واطمأن إليه قلبك، ينبغي أن تنقاد إليه جوارحك وسلوكك. هل الأمر واضح؟ إذن هي تؤدي إلى ثمرة الانقياد والتسليم السلوكي لعمل القلب واللسان والجوارح. هذه الثلاثة مرتبطة، أعمالها يأتي ثمرة للثلاثة الأولى. هل ذلك واضح؟ طيب، فتنعكس صفاء واطمئنانا بما يتوافق مع الفطرة على إصلاح شيئين: على إصلاح الفرد وإصلاح المجتمع. ليس فقط عقيدتنا الإسلامية هي تخاطب الفرد وتخاطب المجتمع بأكمله، وهذه أمور هامة. عناصر العقيدة التي ذكرتها أمر هام يخفى على كثير من دارسي العقيدة. بعضهم يحشرها في التسليم القلبي ويتجاوز العقل، يتجاوز القبول
العقل ورضاء النفس. لذلك هذه العناصر تتكامل فيما بينها لتنسجم وتتناغم وتسوغ شخصية إسلامية صافية مطمئنة عاملة مستجيبة لمقتضى تلك العقيدة. هل هذا واضح يا أخوة؟ إذن ومن وراء ذلك إصلاح ماذا؟ الفرد والمجتمع. ليست عقيدتنا عقيدة فرد كما هي بعض العقائد القديمة التي ليست فيها شريعة، مثل ماذا؟ النصرانية والبوذية. هذه عقائد ليست فيها شرائع، إنما هي مجرد عقائد. نعم. إذن مراحل تكوين العقيدة، لا أقصد بمراحل تكوين العقيدة التاريخية متى ظهرت وكيف نشأت وكيف تطورت، لا، فهذه محسومة ظهرت منذ اقرأ، منذ الآية الأولى التي نزلت عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكنني أقصد بها كيف تتكون العقيدة في نفس الفرد. هل فهمتم ذلك؟ مراحل تكوين العقيدة على مستوى الفرد. يمر الإنسان في تكوين عقيدته وترسيخ إيمانه في مراحل ثلاث في الغالب. إذن يمر الإنسان في تكوين عقيدته وترسيخ إيمانه في مراحل ثلاث، هي مرحلة الطفولة ومرحلة التمييز ومرحلة البلوغ والرشد. هذه ثلاث مراحل. يعتمد الطفل في المرحلة الأولى اعتمادا كليا في عقيدته ومعلوماته على الأسرة. إذن قلنا يمر الإنسان في تكوين عقيدته وترسيخ إيمانه في مراحل ثلاث. ما هي؟ الطفولة والتمييز والبلوغ والرشد. هل هذا واضح؟ إذن بالنسبة لمرحلة الطفولة يعتمد الطفل في المرحلة الأولى اعتمادا كليا في عقيدته ومعلوماته على من؟ على أسرته، والأخص من الأسرة من؟ أمه. الوالدين، وأخص من الوالدين الأم، لا شك في ذلك. نعم. وهذا مصداق لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي رواه البخاري في صحيحه: ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. ولاحظوا أنه لم يقل صلى الله عليه وسلم يؤسلمانه. لماذا؟ يولد الفطرة، لأن الفطرة هي الإسلام، فلا حاجة للتكرار. نعم. أما المرحلة الثانية فيعتمد فيها الطفل اعتمادا رئيسيا على المدرسة دون أن ينقطع كليا عن الأسرة. نعم، هذه المرحلة الثانية. المرحلة الثانية يعتمد فيها الطفل اعتمادا رئيسيا على المدرسة دون أن ينقطع كليا عن الأسرة. لماذا نقول هذا الكلام أيها الإخوة؟ لنؤكد في مثل هذه الأزمنة على دور الأبوين في الاعتناء بماذا؟ ببناء العقيدة للناشئة. طفلك يحتاج أن تحدثه، أن تمارس أمامه ممارسات عقدية حتى تبني فيه العقيدة منذ الصغر.
لأن الكثير من الناس اليوم يهملون ذلك إهمالا شديدا ويتركون تلك المرحلة الأولى فراغا ليس فيها بناء، ليس فيها شيء، فينتقل الطفل فارغا من الأسرة إلى المدرسة. وإذا جاء دور المدرسة في هذا الزمان فحدث ولا حرج. عن ماذا؟ عن الانحرافات. سيجد من يحدث عن داروين والنشوء والارتقاء، وسيجد من يحدثه عن ماركس ونظرياته الاجتماعية وغير ذلك من فقهاء اليوم الذين تركوا دينهم وتفقهوا في فلاسفة الغرب. فإياك أخي وأنت في مقتبل العمر، وأنت إما أن تكون في بداية تأسيس أسرة أو أنك تقارب ذلك، إياك أن تترك ابنك بدون أن تؤسس فيه تلك المرحلة الأولى، مرحلة العقيدة. إذن وأما المرحلة الثالثة فيعتمد فيها الطفل في تثبيت عقيدته وإيمانه على ماذا؟ على عقله وفكره الذي بعضه فطري وبعضه مكتسب. فما كان فطريا منه لا يمكن التحكم كثيرا فيه ولا التأثير فيه، مثل ماذا؟ كالذكاء. الأمور الفطرية في الطفل كالذكاء. وأما ما كان مكتسبا فإنه يمكن التحكم به والسيطرة عليه كالبيئة الاجتماعية، والبيئة مؤثرة. لذلك يجب عليك أن تتدخل في مقتبل مراحل عمر ابنك، من يصاحب، مع من يمشي، من يخالل، من يجالس. هذه أمور هامة يجب العناية بها والتنبيه عليها. إذن عندنا 3 مراحل. المرحلة الأولى أن يكون الطفل صغيرا، فاعتماده في أخذ عقيدته على والديه، على أسرته. وهنا نلاحظ تقصيرا اليوم عندما نرى الأمهات والآباء، نلاحظ تقصيرا كبيرا، لأن الأسرة تسلم عقيدة أبنائها إلى ماذا؟ إلى التلفزيون، إلى توم جيري وغيره من تلك الأفلام الكرتونية التي تغرس بخبث ودهاء عقلية الشخص الذي لا يموت، ما ينتهي، لا يمكن، إلى غير ذلك من الخرافات والسحر والشعوذة وما بنيت عليه تلك المسلسلات الكرتونية. إذن ثم المرحلة الثالثة قلنا بعضها فطري وبعضها مكتسب. وما كان فطريا كالذكاء لا يمكن التحكم فيه، والذكاء كما تعرفون صفة متفاوتة بين الأطفال. بعضهم يفهم بسرعة وبعضهم يتأخر فهمه، والذكاء وحده كما تعرفون لا يكفي. وكما قال شيخ الإسلام ابن تيمية عندما وصف عمالقة الذين خاضوا في علم الكلام، ماذا قال عنهم؟ قال كانوا أذكياء ولكنهم لم يكونوا أذكياء. لم تزكو نفوسهم فتهتدي إلى الحق، لكن لم ينفي عنهم صفة الذكاء. نعم. نريد أن نذكر أيضا مؤلفات في العقيدة الإسلامية، مؤلفات في العقيدة الإسلامية. أهم كتب العقيدة وأعظمها وأنفعها
ما هو؟ القرآن الكريم، كتاب الله عز وجل، فهو أهم كتاب وأصدقه وأعظمه، فكله عقيدة وتوحيد. ثم بعد ذلك تجد أبوابا مفرقة في كتب الحديث اعتنت بالعقيدة كالصحيحين وغيرها. ثم كتب أهل العلم المعروفين بالعلم والفضل والعقيدة الصحيحة كتبا، مثل سأذكر لكم بعض الكتب الهامة التي جمعت عقيدة السلف. عقيدة القرون الثلاثة الأولى، كتاب شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة، شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة من الكتاب والسنة وإجماع الصحابة والتابعين من بعدهم. هذا اسم الكتاب، اسمه شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة من الكتاب والسنة وإجماع الصحابة والتابعين من بعدهم. من مؤلفه؟ اللالكائي. نعم، أحسنتم، لصاحبه الحافظ أبو القاسم هبة الله ابن الحسن ابن منصور الطبري الرازي اللالكائي، وهو معروف بماذا؟ الإمام اللالكائي، وهو فقيه شافعي محدث ببغداد. كتابه مطبوع في 8 مجلدات. كتاب عقيدة السلف أصحاب الحديث، كتاب آخر اسمه كتاب عقيدة السلف أصحاب الحديث للإمام الصابوني. نعم، للإمام عثمان إسماعيل الصابوني، ولد في أواخر القرن الرابع 370 للهجرة بنيسابور، وكتابه أيضا مطبوع. كتاب الاعتقاد على مذهب السلف وأهل السنة والجماعة، كتاب الاعتقاد على مذهب السلف وأهل السنة والجماعة للحافظ الفقيه شيخ الإسلام أبو بكر ابن الحسين ابن علي ابن موسى البيهقي. تسمعون بالبيهقي المحدث صاحب السنن؟ نعم، هذا كتابه اسمه كتاب الاعتقاد على مذهب السلف أهل السنة والجماعة. كتاب آخر اسمه كتاب الإرشاد إلى قواطع الأدلة في أصول الاعتقاد. الإرشاد إلى قواطع الأدلة في أصول الاعتقاد، لمن هذا الكتاب؟ الإرشاد إلى قواطع الأدلة في أصول الاعتقاد. من يعرف لمن هذا الكتاب؟ هذا لإمام الحرمين أبو المعالي الجويني رحمه الله تعالى، صاحب العقيدة النظامية. في هذا الكتاب تقريبا في العقيدة الكلابية، ولكن كتابه الذي ذكرت كتاب الإرشاد إلى قواطع الأدلة في أصول الاعتقاد كتبه بعد أن عاد ورجع إلى عقيدة السلف.
فقد ثبت أنه رجع رحمة الله عليه. طيب، سنمر إلى كلمة توحيد. تسمعون أحيانا توحيد، أحيانا عقيدة. ما معنى توحيد؟ وهل هناك فرق بينها وبين العقيدة؟ أم أن الأمر سيان فقط اصطلاحات وكل يعبر بما يحلو له؟ كما عرفنا العقيدة سنعرف لفظ التوحيد. التوحيد في اللغة مشتق من وحد الشيء إذا جعله واحدا، فهو مصدر وحد يوحد، أي جعل الشيء واحدا. وفي الشرع إفراد الله سبحانه بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. إذن في الشرع إفراد الله سبحانه بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. هذا تعريف التوحيد في الشرع. قال العلامة ابن القيم رحمه الله: ليس التوحيد مجرد إقرار العبد بأنه لا خالق إلا الله. ليس هذا هو التوحيد، وأن الله رب كل شيء ومليكه. ليس هذا هو التوحيد. ليس التوحيد إقرار العبد بأنه لا خالق إلا الله، ولا رازق إلا الله، ولا معطي إلا الله، إلى غير ذلك من صفات الربوبية. ليس هذا بالتوحيد الأخص كما يقول ابن القيم. يقول ابن القيم، يواصل كلامه: كما كان عباد الأصنام مقرين بذلك وهم مشركون. هذا التوحيد، هذا النوع من التوحيد كان يقر به من؟ عباد الأصنام حتى في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، ولم يزكيهم هذا النوع من التوحيد، ولم يدخلهم إلى الإسلام. بل التوحيد يتضمن من محبة الله والخضوع له والذل له وكمال الانقياد والطاعة له وإخلاص العبادة له وإرادة وجهه الأعلى بجميع الأقوال والأعمال والمنع والعطاء والحب والولاء والبغض، ما يحول بين صاحبه وبين الأسباب الداعية إلى المعاصي والإصرار عليها. ومن عرف هذا عرف قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. انتهى كلام شيخ الإسلام ابن القيم رحمة الله عليه. إذن هناك دلالة لكلمة التوحيد على العقيدة، فما هي؟ ما هي دلالة كلمة التوحيد؟ ما هي كلمة التوحيد التي نقصدها؟ نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله، الشهادتان. إذن ما هي دلالة كلمة التوحيد على العقيدة؟ ولا إله إلا الله هي الجزء الأول من كلمة التوحيد التي اتفقت عليها كلمة الرسل صلوات الله وسلامهم عليهم أجمعين، بل هي خلاصة دعوتهم وزبدة رسالتهم، وما من رسول منهم إلا جعلها مدار رسالته، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها فقد عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها،
وحسابهم على الله عز وجل. ودلالة هذه الكلمة على التوحيد باعتبار اشتمالها على النفي والإثبات. نفي، ما هو النفي فيها؟ وما هو الإثبات؟ إلا الله. باعتبار اشتمالها على النفي والإثبات المقتضي للحصر، وهو أبلغ من الإثبات فقط المجرد. الإثبات المجرد مثل ماذا؟ كأن تقول الله واحد. ألم يكن في الإمكان أن يقال الله واحد؟ لكن الأمر أبلغ إذا قيل لا إله إلا الله، هي أبلغ من ماذا؟ من الله واحد، لأن فيها نفي وفيها إثبات. لا إله معبود بحق إلا الله. وبعض الناس هنا أخطأوا في هذا التقدير المحذوف، فلا يصح لا إله موجود إلا الله، ليس هذا الذي يؤدي المعنى الصحيح. لا إله خالق إلا الله، لا يؤدي المعنى الصحيح. لا إله رازق إلا الله، هذه كلها صحيحة لكن ليست هي الأكمل، ليست هي المقصودة. أليس كذلك؟ طيب ما هو المقصود؟ إذن لا إله معبود بالحق، هذه مهمة جدا. بالحق مهمة جدا. لا إله، لو قلنا لا إله معبود إلا الله هل يكمل المعنى؟ لماذا؟ ما الذي يمنع أن يكون المعنى كاملا كما يراد؟ فالأصنام معبودة والبقر معبود، لكن هل عبدت بحق؟ لا، بل هي بباطل شنيع، عبدت بباطل فيه شناع. نعم. إذن لا إله إلا الله لا بد فيها من إضمار خبر تقديره لا معبود بحق إلا الله. وبعضهم أضاف لا معبود بحق موجود إلا الله. وأما قوله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فهو تأكيد لمن يضيف، فهو تأكيد لما دلت عليه كلمة التوحيد. وأن محمدا رسول الله جعل الشهادة للرسول صلى الله عليه وسلم بالرسالة والعبودية مقرونا بالشهادة لله بالتوحيد. اقترنت الشهادة بالعبودية، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إذن الشهادة للرسول صلى الله عليه وسلم بالعبودية مقرونا بالشهادة لله بالتوحيد للإشارة إلى أنه لا بد من كل منهما، فلا تغني إحداهما عن الأخرى. من يؤمن بالله ولا يؤمن برسالة محمد هل يلتحق بالمسلمين؟ لا. يؤمن بالله وقد يؤمن بكتاب الله ويقول لا أؤمن بمحمد ولا أصدقه، هل هذا مسلم؟ لا يلتحق بالمسلمين أبدا حتى يلج الجمل في سم الخياط. إذن فلا تغني إحداهما عن الأخرى، ولهذا قرن بينهما في الآذان وفي التشهد. وقال بعضهم في تفسير قوله تعالى ورفعنا لك ذكرك، يعني لا أذكر إلا ذكرت معي يا محمد. وإنما جمع له بين وصفي الرسالة والعبودية لأنهما أعلى ما يوصف به العبد. سنمر إلى بعض المؤلفات في علم التوحيد.
هناك مؤلفات كتبت في هذا العلم تحت مسمى علم التوحيد، مثل كتاب التوحيد لمن؟ لا أقصده، هذا لن نتحاكم إليه الآن لأنه يطعن فيه وهو على حق، ونحن ندرك ونعرف أنه على حق، لكن سنحتج بمن هو أسبق حتى نسد عليهم باب الطعن والشك. هناك من كتب كتاب التوحيد قبل محمد بن عبد الوهاب، نعم، لأبي العباس ابن سريج البغدادي كتاب التوحيد، لأبي العباس ابن سريج البغدادي. وهناك أيضا كتاب آخر اسمه كتاب التوحيد وإثبات صفات الرب عز وجل التي وصف بها نفسه في تنزيله الذي أنزله على نبيه صلى الله عليه وسلم. كتاب التوحيد وإثبات صفات الرب عز وجل التي وصف بها نفسه في تنزيله الذي أنزله على نبيه صلى الله عليه وسلم. هذا الكتاب لمن؟ وهو معروف بكتاب التوحيد لمن؟ لابن خزيمة. أحسنت، هذا الكتاب لابن خزيمة. هناك كتاب آخر كتاب التوحيد ومعرفة أسماء الله وصفاته على الاتفاق والتفرد. كتاب التوحيد ومعرفة أسماء الله وصفاته على الاتفاق والتفرد للإمام الحافظ أبي عبد الله محمد ابن مندى. هل تسمعون به؟ وهذا الكتاب مطبوع. نعم، ابن مندى، ليس ابن مندى، ابن مندى. له كتاب أيضا في السنن وهو معروف مشهور. نعم، وكتابه مطبوع ومحقق في 3 مجلدات، وهو من أهم الكتب المؤيدة بالدليل. ابن مندى اعتنى بالاستدلال وقوى الاستدلال وأكثر منها في كتابه هذا. إذن نريد أن نرى الفرق بين العقيدة والتوحيد. هل يوجد فرق بين العقيدة والتوحيد من خلال ما عرفتم من تعريفات، أم لا يوجد، أم لا فرق بينهما إنما هو فرق اصطلاحي؟ ما رأيكم؟ يوجد فرق؟ نعم. إذن العقيدة أعم أم أخص؟ أعم. العقيدة أعم من التوحيد، فهي تشمل التوحيد وماذا وغيره من المباحث، فيدخل فيها أركان الإيمان 6، أليس كذلك؟ ويدخل فيها غير ذلك، بخلاف التوحيد الذي يقتصر على توحيد الله وهو أشرف أجزاء العقيدة. إذن العقيدة أعم من التوحيد. فإذا أطلق التوحيد على العقيدة فمن باب إطلاق الشيء بأشرف شيء فيه. إذن مدى المطابقة بين التوحيد والعقيدة مبحث آخر صغير. مدى المطابقة بين التوحيد والعقيدة، إن تسمية العقيدة بالتوحيد من باب تسمية الشيء كما تقدم بأشرف أجزائه، فتوحيد الله هو أشرف مباحث علم العقيدة. أما المباحث الأخرى من الإيمان بالملائكة والكتب والرسل واليوم الآخر والقضاء والقدر، هل تعرفون مباحث أخرى للعقيدة غير هذا؟ نعم، الإمامة والصحابة هي أيضا مدرجة
مدرجة في مباحث العقيدة التي يخالف فيها الأشاعرة الروافض ويتفقون فيها مع أهل السنة. هذا المبحث مبحث الإمامة ومباحث الصحابة، فهي تعتمد عليه وتستند إليه إذ هو أساسها. ما هو؟ التوحيد. طيب، هناك إطلاق آخر كثيرا ما يطلق به على العقيدة. إذن أخذنا الإطلاق الأول ما هو العقيدة، الثاني التوحيد، الثالث نعم السنة. قبل السنة سنأخذ أصول الدين أو أصول الدين. أيضا يطلق على العقيدة وعلى التوحيد في كثير من الأحيان أصول الدين، وهو مركب إضافي يفهم بتحليل أجزائه المركب منها. يعني لا يمكن أن نفهم كلمة أصول الدين إلا إذا فهمنا مفرداتها المركبة، وهي أصول ودين. أصول ودين. أذن للعشاء، صحيح؟ الله المستعان. أما الأصول فمفردها أصل، ومعناه لغة أساس الشيء أو ما يبتنى عليه غيره، ما يبنى أو يبتنى عليه غيره، كأساس المنزل وأصل الشجرة ونحو ذلك. والدين في اللغة، ما هو الدين في اللغة؟ من يعرف؟ الدين في اللغة الذل والخضوع، والمراد به هنا ماذا؟ أي دين؟ البوذية؟ المراد به دين الإسلام، وطاعة الله سبحانه وتعالى وعبادته وتوحيده. وامتثال المأمور واجتناب المحظور. إذن الدين في اللغة الذل والخضوع، والمراد به دين الإسلام وطاعة الله وعبادته وتوحيده، وامتثال المأمور واجتناب المحظور، وكل ما يتعبد لله عز وجل به. فتكون أصول الدين على هذه القواعد والأسس التي تصح بها العبادة. وتتحقق بها طاعة الله ورسوله، بامتثال المأمور واجتناب المحظور، لأن الاعتقاد هو الأصل الذي يبنى عليه قبول الأعمال وصحتها. فالأصل منزلته خطيرة وهامة، إذا صح ما فوقها. ولكن إذا كان الاعتقاد هشا خربا ضعيفا فما فوقه يكون مثله أو أضعف منه. فأصول الدين هي ما يقوم ويبنى عليه الدين، والدين الإسلامي يقوم على عقيدة التوحيد. ومن هنا سمي علم التوحيد أو علم العقيدة بعلم أصول الدين. أما الأصل، تعريف الأصل في الاصطلاح، فعند الفقهاء والأصوليين يطلق على معان أحدها الدليل. أحد معانيها ماذا؟
الدليل. يقال الأصل في المسألة الكتاب والسنة، يعني دليلها الكتاب والسنة، فأحد معانيها الدليل. وثانيها معنى آخر لها القاعدة الكلية التي تشتمل على جزئيات كقاعدة ماذا؟ لا ضرر ولا ضرار، فهي قاعدة كلية تشتمل على جزئيات. ثالثها تطلق على الراجح. الراجح ما معناه؟ يعني الأولى والأحرى. إذا قيل القول الراجح يعني الأولى والأحرى والأظهر والأبين. يقال الأصل في الكلام الحقيقة لا المجاز. هنا عندما نقول الأصل في الكلام الحقيقة لا المجاز يعني ماذا؟ الراجح. لماذا نقول الراجح هنا؟ لأن الأمر فيه خلاف فاختلفوا، لكن الأرجح يعني الأظهر والأبين والأحرى والأولى أن الأصل في الكلام الحقيقة لا المجاز. والأصل في الدين التوحيد. الأصل في الدين هو التوحيد، والأصل في الاعتقاد هو الإيمان. أظننا أننا نكتفي بهذا أيها الإخوة لصلاة العشاء، ولا أظن أني أستطيع الرجوع بعد الصلاة رغم أن الدرس ما زال طويل، لكن لعلنا نتدارك ذلك في الجمعة القادمة بإذن الله. سيكون لنا حصة أطول، هذه لا تكفي، بين المغرب والعشاء لا تكفي، إن شاء الله ستكون أطول، لكن هذه الجمعة لم أكن متهيئ وعندي موعد، وإلا رجعت بعد الصلاة. فسامحونا، وإن شاء الله يكون في الجمعة القادمة الأمر أطول إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير حبيت نعلمكم حصة الأردو وبعد الأردو إن شاء الله ما تتيسرش حضرنا ملتقى دعوي يوم الأحد. المشايخ إن شاء الله مش يكونوا مشغولين، يعني نرجع إن شاء الله الأسبوع القادم يوم الجمعة إن شاء الله في حصة العقيدة. ربي يبارك فيكم. طيب يا أخ عبد الله. نعم شيخنا. لو تعطيني حصة إذا الأخوة مستعدين. الله يبارك. أختيش تحبوا الغد أو الأحد؟ لعلي أفضل الأحد. متى؟ قبل صلاة العصر أم بعد صلاة العصر؟ أنا أفضل بين المغرب والعشاء. إذا كانوا الأخوة مثلا نخصص حصة إن شاء الله. إذا أراد الحاضرون بين المغرب والعشاء، ولا نعود بعد العشاء مثل هذه، لكن نتم بها ما بدأنا. الأخوة في القاعة 2 يتيسر لكم إن شاء الله. في القاعة 2 يتيسر له في القاعة الرئيسية إن شاء الله. يوم الأحد إن شاء الله بين المغرب والعشاء حصة العقيدة إن شاء الله. الله يبارك فيكم. السلام عليكم.